السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في درس جديد. بالنسبة للدرس ديال اليوم فغيكون إن شاء الله هو لي نومبر كومبلكس. لي نومبر كومبلكس دونك نديفينيو بعدا شنو هما لي نومبر كومبلكس، لأن هذا الدرس هذا جديد ما عمرنا شفناه في الأولى بكالوريا ولا في الجامعة المشترك. دونك بالنسبة لنا حنايا فبالنسبة للمجموعات ولا لي زونسومبل اللي كنعرفو، فأول اونسومبل قرينا انطلاقا من الابتدائي هي لونسومبل ان. بالنسبة للترابيز بطبيعة الحال ما شفنا حتى الجذع المشترك. دونك أول اونسومبل كانت لونسومبل ان، ثم شفنا أن انكلو في لونسومبل زد وزد انكلو في لونسومبل كيو، بيناتهم بطبيعة الحال دي ماشي مشكل بين نديرها و كيو انكلو دون ار. اذا في الدرس ان شاء الله غنشوف واحد المجموعه اخرى اللي هي كونتيان ار، يعني ار غادي تكون وسط منها. هذه المجموعه باختصار فغادي نوطيوها بالرمز سي. واش كنسميوها؟ كنسميوها لونسومبل دي نومبر كومبلكس. دونك لونسومبل دي نومبر كومبلكس، وبيان مجموعة الأعداد العقدية. إذا السي اشنو الجديد اللي جابت لنا؟ هاد السي كونتيان ان إليمون، دونك فيها واحد ليليمون اللي كنرمزو ليه بالرمز إي. هاد ليليمون هذا هو عنصر تخيلي يعني إيماجينير. دونك هذا إيماجينير ماشي حقيقي، إيماجينير تخيلي. ملي نقول ايماجينير يعني نابارتيان با ار، ما كاينش وسط ار، ماشي من الاعداد اللي كنعرفو حنا بطبيعه الحال. اي عدد كنعرفو فهو ابارتيان ار. جذر جوج ناقص جذر 4 بي على جوج بي على 3 غاسين، المهم كاع الاعداد اللي كنعرفو فهما راه كاينين وسط ار. دابا الجديد اللي جابت لنا هاد لونسومبل سي هي ان فيها واحد ليليمون، ركز مزيان، ايماجينير يعني تخيلي غير حقيقي، نابارتيان با ار. اشنو تيحقق ان اي اس 2 يساوي ناقص 1. حنا بطبيعة الحال في لونسومبل ار فراه كنعرفو ان اي عدد حقيقي كيف ما خدينا اكس من ار كنعرفو ان اكس اس 2 دائما اكبر من او يساوي صفر. يعني اكس اس 2 ما عمرها غادي تساوي ليا ناقص 1. اكس اس 2 موجبه ما يمكنش تساوي ليا واحد العدد اللي هو سالب. ولكن في هاد لونسومبل سي لا، لي زيليمون ديالها هاد ليليمون اي واخا رفعتو او كاري راه عطاني عدد سالب. دونك هذا هو الجديد في هاد لونسومبل سي باختصار. لونسومبل دي نومبر كومبلكس contient un élément noté i tel que شنو كيحقق كي فيريفيون اي كاري ايكال موان 0. وهذا ليليمون اي راه قلنا سي ان ليليمون ايماجينير c'est-à-dire n'appartient pas à R. دونك باختصار فاي اليمون نرمزو ليه مثلا بزيد appartient à C. دونك لي زيليمون دو سي كيفاش غادي تكتبو؟ اولا راه قلنا ار كاينه وسط سي، يعني اي عدد حقيقي فهو عباره على عدد عقدي. دونك تو نومبر ريال ايت ان نومبر كومبلكس. دونك هنا كيلكو سوا زد ابارتيان سي باختصار فكي تكتب هاد زد كيتكتب بكيفيه واحده على شكل اكس بلس اي ايكغيك. هاد اي هذا هو هذا اللي كيحقق هاد الشرط اي كاري ايكال موان زد. اذا كيتكتب على شكل اكس زائد اي ايكغيك، بحيث اكس و ايكغيك سو سون دي زيليمون ريال. يعني ملي كنكتب ار كاري كنقصد بها اكس ينتمي الى ار وكذلك ايكغيك ينتمي الى ار. دونك زد ايكال اكس بلس ايكغيك. اي نومبر كومبلكس فهو كيتكتب على هذا الشكل. دونك نعطيو دي زيكزومبل. مثلا الا خديت زد 3 بلس 2 اي، ها هو كيتكتب على شكل اكس بلس اي ايكغيك. دونك 3 بلس 2 اي. دونك هذا سي ان نومبر كومبلكس. غير كاشاره فهاد لو نومبر اكس كنسميوه لا بارتي ريال دو زد، كيتسمى الجزء الحقيقي ولا لا بارتي ريال ديال هذا نومبر زد. وهاد ايكغيك هذا كيتسمى لا بارتي ايماجينير دو زد، يعني الجزء التخيلي. علاش سمينا الجزء التخيلي؟ لحقيتاش هو مرتبط بهذا العدد اي اللي هو قلنا انه تخيلي وليس بعدد حقيقي، يعني فقط هو عدد تخيلي ايماجينير. كان ايماجينيو انه كاين واحد نومبر اي اللي كيفيريفي ان اي كاري ايكال موان زان. دونك هذا بحال دابا في هذا المثال شنو هي لا بارتي ريال؟ هذا بارتي ريال بعدا كنرمزو لها ب ار او.
باش ما نبقاوش نكتبوا لا بارتي ريال. لا بارتي ايماجينير كنربطوا لها بايماجينير دو زد، سيتادير لا بارتي ريال دو زد لا بارتي ايماجينير دو زد. دونك باغ اكزومبل الا خدينا زد ايكال 3 بلس 2 اي، دونك شنو هي لا بارتي ريال في هذه الحاله؟ فراه باينه دونك اكس بلس اي يكغيك، هذا هو اللي مرتبط باي وهذا ما مرتبطش باي، يعني هذا هو لا بارتي ريال. دونك في هذه الحاله ريال دو زد ايكال 3 و لا بارتي ايماجينير de z égale à 2. Donc égale à 2. يمكن نعطي واحد ليكزومبل اخر، مثلا نسميه z2 مثلا موان 3 ولا موان 5 i موان 3 موان 5 i. Donc هذا c'est un nombre ايضا appartient à c, c'est-à-dire un nombre complexe. Donc sa partie réelle هي شنو هي؟ réelle de z carré égale شنو هي la partie imaginaire de Z2 عفوا ماشي Z كاري. دونك لا بارتي ريال دو Z2 هي بطبيعة الحال اللي ما مرتبطاش ب اللي هي هذه اللي هي موان 3، ولا بارتي ريال او لا بارتي ايماجينير هي اللي مرتبطة ب اللي هي موان 5. دونك يمكن نعطيو ايضا مثال اخر Z3 نعطيو مثلا ايكال 2. واش هذا ان نومبر كومبلكس ولا لا؟ حنا كنعرفوا ان هذا سي ان نومبر ريال ابارتيان ا R، ولكن ار راه كاينه وسط سي، اذا حتى هذا غادي يكون وسط سي. علاش هذا سي ان نومبر ايماجينير؟ لحقاش كيتكتب على شكل 2 بلس 0 اي 0 اي 0 فوا اي 0 فوا اي راه هي 0. دونك بلاش ما كنكتبوهاش، دونك 0 فوا اي هي 0 غتمشي تبقى لنا زد 3 هي 2. دونك لا بارتي ريال دو زد 3 هي شحال ولا بارتي ايماجينير دو زد 3 هي شحال؟ دونك لا بارتي ريال اللي ما مرتبطاش باي هي 2 بطبيعة الحال، ولا بارتي ايماجينير قلنا بلس 0 اي، يعني لا بارتي ايماجينير هي 0. دونك في هذه الحالة لا بارتي ريال ديال اي نومبر ريال كيلكو سوا اكس ابارتيان ا راه لا بارتي ريال ديالو غادي تكون هي اكس ولا بارتي ايماجينير هي 0. اي عدد مثلا الا خديت ايضا العدد زد على بويسونس زد 4 مثلا اللي هي موان 5، فهذا لا بارتي ريال ديالو هي موان 5 ولا بارتي ايماجينير ديالو هي 0. حيت الا كان حقيقي راه ما عندوش داك الجزء التخيلي، ما عندوش الجزء التخيلي يعني كيساوي 0. نمشيو نمروا الجزء المثال اخر زد 4 مثلا ناخذوها هي 3 اي. دونك هنايا شكون اللي كاين؟ حنا كاين العدد اللي مرتبط باي، يعني اش كاين؟ كاينه لا بارتي ريال ولا ايماجينير؟ كاينه لا بارتي ايماجينير لحقاش هي اللي مرتبطه باي. هذه يمكننا نكتبوها على اي شكل 0 بلس 3 اي، حيت 0 بلس اي عدد راه هو هذاك العدد نفسه. دونك هنا شنو هي لا بارتي ريال ديال زد 4؟ ريال دو زد 4 هو شحال؟ ريال دو زد 4 هو 0 وليماجينير دو زد 4 هي لو نومبر 3. دونك هاد لي نومبر اللي كيتكتبوا على هذا الشكل فكيتسمى ايماجينير بيور. شنو هي ايماجينير بيور؟ يعني ما عندوش شي جزء حقيقي، فقط فيه غير الجزء التخيلي. دونك هنايا باختصار حنا هادشي غادي نشوفوه في الديفينيسيون ولكن في لي بروبريتي، ولكن حنايا فقط هنايا نعطيو بشكل مختصر من بعد نشوفوا داكشي مكتوب. دونك هنايا باش نكونوا فاهمين ان هذا العدد هذا اللي قلنا فكيتسمى ان نومبر ايماجينير بيور. اي عدد كيتكتب على شكل اي اي اذا كان زد ايكال اي فهذا كيتسمى ايماجينير بيور، ان نومبر ايماجينير بيور. دونك كنرمزوا لهم بالرمز. اش كنرمزوا لهم بالرمز اي ار. اي ار يعني اش كنقصدوا اي في واحد العدد، هاد لونسومبل دي نومبر ايماجينير بيور. دونك نعطيو واحد القضيه، امتى تيكون زد وسط ار؟ امتى تيكون واحد العدد اللي هو بطبيعه الحال كومبلكس، امتى غيكون عندي وسط ار، يعني امتى غيكون عدد حقيقي بحال هذا اللي هما اعداد حقيقيه. فراه خاص لا بارتي ايماجينير تكون هي ايماجينير دو زد تكون هي 0. باش يكون هذا حقيقي فراه خاص لا بارتي ايماجينير تكون هي 0. وعكسيا الا كان واحد العدد ما عندوش لا بارتي ايماجينير يعني بارتي ايماجينير هي 0، فراه يمكن لي نستنتج ان هذا العدد هي ابارتيان ا سيتادير ان نومبر ريال. ثم هذه امتى تكون زد ابارتيان اي ار. اي ار لونسومبل دي نومبر ايماجينير بيور ما عندهمش لا بارتي ريال. دونك يكون ابارتيان اي ار الا كان كيتكتب بطبيعه الحال على اي شكل، على الشكل اي
يعني واحد العدد في ار مضروب في اي، وبالتالي فلا لا بارتي ريال خاصها تكون هي زيرو. دونك هذا هي لا ديفينيسيون ديال لي نومبر كومبلكس. هي واحد لونسومبل كاينه وسط منها ار، يعني هي كبر من ار وكتحقق واي اليمون فيها فكيتكتب على شكل اكس بلس اي ايكغيك. هذا كنسميو لا بارتي ريال، هذا كنسميو لا بارتي ايماجينير بحال هاد لي زيكزامبل. دونك نشوفو في التعريف ديالنا il existe un ensemble noté C كنسميوه بطبيعة الحال l'ensemble des nombres complexes. اش كتحقق قلنا ان R كاينه وسط منها، يعني R inclus dans C ou bien C contenant R. واشنو possédant un élément، واحد ليليمون شنو باش كنرمزوا ليه ان élément بعدا non réel يعني ماشي حقيقي. اش كيحقق؟ كنوطيوه اولا اي c'est-à-dire اي non réel n'appartient pas à R. وشنو تيحقق لنا ان اي كاري ايغالا موان 1. ثم أيضا tout élément z de C est écrit de manière unique sous la forme z égale à x plus i y. وقلنا هذيك لا بارتي x كنسميوها لا بارتي ريال، y كنسميوها لا بارتي إيماجينير. غنشوفوها من بعد في لا فورم الجبريك. دونك لي زيكزامبل هادو دي زيكزامبل، مثلا z1 égale à 3 moins 4i c'est un nombre complexe، z2 égale moins 2 plus racine 7i, etc. Donc هادو sont des nombres complexe. Donc un nombre complexe qui a la partie réelle ou la partie imaginaire. Donc nous avons la forme algébrique d'un nombre complexe. Je n'ai la forme algébrique, la forme algébrique. Donc soit z appartient à C, il existe un unique couple xy appartient à R carré tel que z égale à x plus y. Donc avec l'écriture x plus y كنسميوها la forme algébrique. ملي كنسميوها la forme algébrique يعني كاينين d'autres formes. بطبيعة الحال عندنا واحد 3 تقريبا ديال لي فورم. هذه اولهم اللي هي la forme algébrique. اي عدد عقدي ولا تو نومبر كومبلكس كيتكتب على شكل وحيد، على شكل x زائد y اي، عدد زائد واحد عدد مضروب في اي. وهذاك لو نومبر x قلنا اي لا بارتي ريال دو زد نوتي ريال دو زد، ثم le nombre y est la partie imaginaire de z كنوطيوها imaginaire de z اللي هو y. ثم un nombre complexe est réel. امتى تيكون réel راه قلنا بحرا lorsque sa partie imaginaire est nulle، يعني appartient à R c'est équivalent que sa partie imaginaire égale à 0. ثم un nombre complexe est dit imaginaire pur، يعني sa partie réelle est nulle، c'est-à-dire z appartient à IR c'est équivalent que réel de z égale à 0. كاينشي اللي عندنا. دونك بالنسبه للحساب في سي راه بحال الحساب في ار. الحاجه اللي زيدنا عندنا راه هي ان اي او كاري ايغال موان 1. دونك نمروا لواحد ليكزيرسيس ولا واحد لابليكاسيون. دونك écrire les nombres suivants sous forme algébrique. إذا نمروا الآن السوليسيون ديال لابليكاسيون. دونك عندنا Z1 سي 5 بلس دو إي فاكتور دو 1 بلس 3 إي. قلنا الحساب في سي راه بحال الحساب في R. شناهي قال لك خص بينا نكتبوا هذا لو نومبر هذا Z1 سو لا فورم الجبريك. دونك شناهي لا فورم الجبريك؟ سيتادير خص نكتبوا على أي شكل، خص نكتبوا على شكل واحد لو نومبر X بلس إي فوا واحد لو نومبر Y، بحيث X و Y يكونوا دي نومبر ريال، بحيث x و y يكونوا ابارتينا ا ار. كاين غيجي يقول لي هذه لا بارتي ريال ياك، وغيجي ويقول لي هذه هي لا بارتي ايماجينير. كاين غيقول لي بحال هكا. علاش غيقول لك؟ حيت هذا مرتبط باي ويزيد مع حتى هاد الجوج ماشي مشكل، ولكن هذا خطا. علاش خطا؟ هذا ريال ماشي مشكل، هو راه ابارتينا ار، ولكن لا بارتي ايماجينير راه حتى هي خصها تكون ابارتينا ار. واش هاد لو نومبر 1 موان 3 اي واش كاين وسط ار؟ لا ما كاينش وسط ار، راه فيه اي. دونك ماشي ان نومبر ريال، وبالتالي فراه ما يمكنش ليا نقول ان هذه هي لا بارتي ايماجينير. خطا. لا بارتي ريال ولا بارتي ايماجينير خصهم بجوجهم يكونوا وسط من ار. دونك هنايا خصني نكتبها على هذا الشكل اكس زائد واحد لو نومبر اخر مضروب في اي نومبر y فوا اي. دونك هنا غادي ندير النشر بشكل عادي. دونك 5 بلس 2i فوا 1 هي 2i، 2i فوا 3i
moins 2 أولا بلس مع الموان هي موان 2 fois 3 هي 6 و I fois I هي I au carré. هذا هو الحساب النشر ديالنا. دونك إيكال 5 بلس 2 I موان 6 I au carré. شنو هي I au carré قلنا؟ قلنا I au carré هي موان زان. هذا هو الشيء اللي كتحقق I. دونك موان 6 فوا I au carré اللي هي موان زان. دونك هي 5 بلس 2 I موان في موان هي بلس 6 في 1 هي 6. ثم في الأخير 5 زائد 6 5 زائد 6 هي 11 زائد 2 زائد 2 I. إذا دابا كتبتو على شكل X بلس I Y. دابا شنو هي هادي؟ هادي هي لا بارتي ريال سيتادير ريال ديال زد 1 راه هي 11 و ليماجينير لا بارتي ايماجينير دو زد 1 هي شحال؟ كاين اللي كيكتب لا بارتي ايماجينير وكيديرها جوج خطا. قال لا بارتي ايماجينير خصها تكون ابارتينا ار. دونك لا بارتي ايماجينير راه هو هذا النومبر 2 بوحدو. دونك ايكال 2. المره الثانيه بالنسبه للثانيه ايضا نفس الشيء. بدا نديرو النشر ديالنا. دونك اي فوا 3 سي 3 اي moins 2i fois i, c'est-à-dire moins 2 ou if i هي i au carré. ثم moins 3i. Donc égal. هذه 3i moins 3i غادي تسامبليفيا 3i مع 3i بتبقى لي moins 2 وشنو هي i au carré؟ i au carré راه قلنا هي شحال؟ هي moins 1. دونك هادشي في الأخير غيعطيني هو 2. دونك شنو هي لا بارتي ريال دو زد 2 وشنو هي لا بارتي ايماجينير دو زد 2. دونك هذا سي ان نومبر ريال لقينا زد 2 راه عباره على عدد حقيقي. دونك بحال قلنا 2 بلس 0 اي بحال قلنا بلس 0 اي. دونك لا بارتي ريال هي 2 ولا بارتي ايماجينير راه هي 0. اذا كان عدد حقيقي فهذا يعني ان لا بارتي ايماجينير ديالو هي 0. Donc, il y a l'écriture algébrique du nombre Z2.